السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير. نتمنى نلقاكم هذا الفيديو في تمام الصحة والعافية وانتم كتشاهدوه. المهم غنشارك معكم ان شاء الله تجربتي مع هاد la gamme، هادي la gamme ديال بياضي اللي صراحة غنية على التعريف، كلشي كيهضر عليها او بالاحرى دايرة ضجه في les réseaux sociaux. الناس استعملوها وعطاتهم نتيجه، واليوم حتى انا غنشارك معكم ان شاء الله التجربة ديالي معها. انا كنت درت واحد الفيديو فاش كنت يلاه بديت كنستعملها ولقيت واحد النتيجة وقلت غنشاركها معكم، mais تمسح ليا الفيديو، صافي تفورماطا التليفون مشى كلشي. ودابا منين خديت la gamme جديدة قلت زعما نبارطاجي معكم ان شاء الله هذا الفيديو باش تعمل فائدة ان شاء الله على الجميع. المهم البنات، بالنسبة لهاد la gamme هادي راها معروفة، سميتها la gamme بياضي، صراحة زوينة، كلشي كيهضر عليها. بحكم التجربة ديالي معاها انا صراحة عجبتني بزاف وكتعطي نتيجة زوينة وكتعطي واحد l'éclat للوجه، واللي شافك كيقول لك شنو كديري لوجهك. عن تجربه البنات، والله العظيم انا كنت استعملتها، صافي جا الصيف مع البحر وداكشي، صافي قطعتها، واخا ما كانش خصني نقطعها mais ما كومونديتش عليها حيتاش اصلا تسالات ليا. المهم البنات، هنا عندنا غاسول، دابا راه تبدل l'emballage ديالها، ما بقاش هذا، راه l'emballage القديم، انا غنوريكم l'emballage الجديد ديالها. بالنسبة للبنات، هذا الغاسول هو باقي فيه واحد شوية. هنايا بالنسبة عندي هنا gommage، صراحة زوينة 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 بزاف هاد la gamme هادي، بحال كديري soin في شي صالون. والله العظيم البنات كتخلي لكم الوجه كيبري. وصافي منين استعملتها انا وليت خديت la gamme وحده اخرى، قلت زعما نجرب نشوف شكون اللي احسن، ساعات ما وافقتنيش الثانية واضطريت انني نرجع نكوموندي على هادي، واخا بحكم شوية غاليه، المهم ملي كتعطيك نتيجة ماشي مشكل. هذه بنات ال gommage ديالها هو هذا، راه القديم، راه مازال عندي، مازال باقي فيه. هذا البنات عاوتاني حتى هو ماسك، ها هو ماسك. وهادو les crèmes اللي كنت كنستعمل بزاف، هما راه يبانوا لكم قدامين، راهم تقشروا، crème de jour و crème de nuit، صراحة زوينين بزاف. ومهم تسالاو ليا وهانا دومونديت على هادو جداد. شفتوا البنات، هذا هو l'emballage الجديد، ها هو هذا l'emballage ديالها الجديد، هو نفس la quantité، نفس الكميه، 50 مليلتر، 50 مليلتر، غير هو هذا طويل، ها هو كتشوفوه طويل، وهذا قصير. ها هو هذا crème de nuit، هذا crème solaire البنات، ها هو crème solaire. صراحة بلا ما تحتاجي ديري l'écran، هذا زوين. وحتى هذا crème de nuit. المهم هادشي اللي كاين البنات. يعني بغيت ندير هذا الفيديو خفيف ظريف. بزاف الناس اللي كنت حطيت في الفيسبوك على كنسول حتى انا على هاد la gamme، ولقيت الناس تا هما جاوني تساؤلات كيقولوا لي عافاك الا خديتيها وجربتيها وعطاتك نتيجة شاركيها معنا. المهم هادشي علاش بغيت ندير هاد الفيديو باش ان شاء الله تعمل فائدة على الجميع. نتمنى تبارطاجيو. الصراحة اللي غتزعم وتاخذها كنقولها غير خديها، غير باللي عندها البشرة ديالها عندها la peau ديالها sensible من الاحسن ما تستعملهاش هذه، غير البشرة العادية اللي عندها البشرة حساسة من الاحسن تفاداها. هادشي اللي كاين البنات، صراحة زوينه، غير خذوها على ضمانتي. راه اول مرة عم بارطاجي شي حاجة بحال هكا، حقاش ما كيعجبنيش نبارطاجي لانه كل واحد هي مزيانه باش كنستافدوا من بعضياتنا، ما كيبقاش بنادم يضيع فلوسو غير هكاك. ولكن عاوتاني كتبقى كل واحد والبشره ديالو، كل واحد شتو كيتوافق مع. انا وافقتني صراحة هذه، وبزاف اللي كيشكروها، ومن الاحسن يعني البنات تستعملوها، صراحة زوينه، خذوها وجربوها على ضمانتي، وغتعاودوا انكم تدومونديو عليها، تكومونديو عليها مرة اخرى ان شاء الله يا ربي. وهادشي اللي كان، نتمنى ان شاء الله يكون الفيديو خفيف ظريف، وان شاء الله تاخذوها وتعجبكم ان شاء الله، وترجعوا عندي في التعاليق وتشكروني على هاد ال partage هاد البارطاجيت معكم هاد la gamme، لانه ما غاديش تندموا وما غاديش تضيعوا فلوسكم غير هكاك، غادي تستعملوها وغادي تخلي لكم واحد النقاء في الوجه، واحد الصفا، وغتحيد تصفي لكم وجهكم، وغتخلي فيه واحد l'éclat تخلي البنات كيلمع. والله القاسم ما عرفتيش تستعملي، بالاخص ملي كتستعملي ال gommage، من ال gommage كتستعمليه من يومين ليومين يا ربي، كتستعمليه يومين في السيمانه. وبالنسبة ل بالنسبة لهذا ال crème de jour كتستعمليه يوميا هو crème de nuit، والغاسول خلاص كتغسلي وجهك في الصباح به وفي العشيه. صافي هادشي اللي كان. وبالنسبة لل gommage كي قلت لكم كتستعملوه جوج المرات في السيمانه. وهادشي اللي كان، نتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم. وما تنساونيش من التعاليق زوينة وال partage، والى اللقاء ان شاء الله فيديو واحد اخر.